schéma, circuit. Circuit, résistance avec générateur en série. Résistance, générateur. Générateur E, au sens vers le bas, et le sens de générateur, deuxième générateur de E vers O. Donc R, grand R, petit r, le générateur de tension 3E. 3E et R. Donc, le sens des courants dans les circuits I1, I2, I et I3. Branche AB. Donc, هذا هو السيركوي ديالنا. Première question, on va déterminer les 4 courants des circuits ci-dessus moyen la démarche suivante. Première question, appliquer le théorème de Norton pour calculer le courant I qui circule dans la résistance grand R. Donc, première question, appliquer le théorème de Norton. Nous allons voir le théorème de Norton. Et dit le schéma simple de Norton s'écrit sous la forme. Donc, résistance avec générateur de courant, résistance de Norton et le courant de Norton. Résistance R1 parallèle avec le courant et dipôle AB. Donc, dipôle G, une grande résistance. Donc, dipôle, grande résistance. Nous avons expliqué un rapport bien comprendre le problème. Alors, le dipôle ديالي اللي قال لي كالكولي فيه السؤال الاولي قال لي كالكولي لو كورون اي. دونك لو كورون اي فين كاينه في لا ريزيستانس ار. كاين في لا ريزيستانس دونك ار. دونك لو ديبول ديالي هو هذا اللي غنحيد باش نكالكولي لو كورون. خصني نكالكولي لي كاركتيريز دون نورتون هي ار ان اي ان. كيفاش غادي نكالكولي R1 et I1. Donc, d'abord, j'ai un générateur E avec résistance. J'ai un générateur avec résistance. J'ai un générateur avec résistance. Dans le premier sens, on voit que si j'ai un générateur E en série avec résistance quelconque, donc le courant qui circule dans ce branche est égal à E sur R. Donc nous avons appliqué ce théorème. Nous avons appliqué ce théorème. Après ceci, nous avons les étapes pour calculer R1 et R1. Première étape. Pour calculer R1, nous allons voir que R de N égale à R de N. Pour calculer R1, nous avons dit deux conditions. Les générateurs de tension se comportent comme circuit. Et les générateurs de courant se comportent comme circuit ouvert. Donc, un générateur équivalent fil. Et les générateurs se comportent comme un circuit ouvert égal fil comme ceci. Alors, j'ai un générateur E de E 3A se comporte comme un court-circuit. Donc j'ai un fil.
Première étape et deuxième étape. في البروميير ايطاب كاين واحده ناقص شناهي هي فين قال لي كالكيلي في هاد البرونش هذا. دونك هاد البرونش هذا قلنا حنايا ملي كيلعب في كاينه طيبنا كاينه نورطون. في طيبنا كنكالي او تي اش وفي نورطون كنكالكيلي اي ان. دونك قلنا في طيبنا هاد البرونش هذا اش يلعب سيركوي اوفر. يلعب سيركوي اوفر. ولكن في نورطون اش يلعب كور سيركوي. دونك هذا بجوج خصنا نديرهم باش نكالكيلي هاد دي بروش كنحيدوش كيولي صح كيف الكورون اي ان وكيولي عباره عن سيركوي عن كور سيركوي يعني فيل. دونك هذا اللي غنديرو هنايا باش نفهمو شنو كاين. دونك الشيما ديالي شتولي لا ريزيستانس شو ولا عبارة عن فيل لو كورون اي ان ميم سونس دو كورون اي. هادي ار ار هادي ريزيستانس ار. قلنا لي جينيراتور يلعبو الدور ديال كور سيركوي. دونك يوليو عبارة عن فيل هما هادوما. دونك هادي ار وهادي ار. دونك ار مع ار كاملين اون باغالي. علاش اون باغالي؟ حيت بيناتهم لي نود بيناتهم العقد. دونك هاد ار ديالي شحال كتساوي؟ ار ديالي كتساوي ار 1 اون باغالي مع ار باغالي مع ار. دونك ار ان دون نورطون اش كتساوي؟ هي ار باغالي افيك ار باغالي افيك ار. هذا راه ماشي يفيد باش تعطيني هذه زيرو. دونك كاين نحط طونسيون عطيتيني هذا زيرو وهذا عطيه زيرو وهذا زيرو وهذا زيرو. هذا ميمكنش. هذا ماشي فيل امتى كيكون عباره عن ريزيستانس 3 فيل. هنايا مثلا بحال هكا هذا فيل مدور بين ثلاثه هنا يمكن نقول مدور بين ثلاثه سلوكه. هنا مكاينش ثلاثه سلوكه. هنا كاين ريزيستانس هنا ريزيستانس بيناتهم. دونك هذا فيه عسل ملي كيكون مدور ثلاثه سلوكه. هنا ها واحد ها جوج ها ثلاثه. دونك الطونسيون هذا يمكن نعطيه زيرو حيت الطونسيون د هذا الخيط هذا زيرو. يمكن نعطيه ريزيستونس زيرو. دونك في هذه الحاله راه ما كنعطيهش زيرو. دونك بما انهم باغالي اذا ار ان شحال تساوي؟ هي 1 سور ار بلس 1 سور ار بلس 1 سور ار. دونك هي 3 سور ار. ceci implique ان ار ان ايكال ار سور 3. فوالا ار ان. ومازاليش غنكالكيلي اي ان. اش قلنا حنايا؟ عندي جينيراتور هنا. دابا الشيما ديالي كنرجع الشيما الرئيسيه ديالي. دونك انا كالكيليت ار ان. ها هي كنرجع الشيما الفيكور ديالي الاولاني. هذا الفيكور ديالي هذا فيكور ان. هذا مثلا فيكور 2. هذا فيكور 2. دونك كنرجع الفيكور الاولاني. شنو قلنا؟ باش نكالكيلي الكورون هنايا عندي جينيراتور وعندي ريزيستونس. انا خصني باش نستعمل ديك القاعده ديال جينيراتور مع ار هو اللي كيعطيني اي كتساوي او سور ار. كيعطيني هادي خصني الداره ديالي كامله يكون فيها جينيراتور ريزيستونس. علاش هذا ما فيهش جينيراتور؟ هذا اصلا كيتحيد كنحيدو انايا يعني ما نستافدش من الجينيراتور ديالي. دونك هنايا شحال عندي هنايا الكورون اللي دخل هنايا شحال هو؟ لا بغيت عندي اي ان عندي جينيراتور او عندي ار. دونك الكورون اي اش كيساوي؟ هو او سور ار. لو كورون اي 2 شحال كيساوي؟ هو اي 2 ايكال هي 2 او سور ار. والكورون اي 3 شحال كيساوي؟ 3 او سور ار. دونك هادي كورون كامل. دابا دابا هنايا يمكن نرجع الجينيراتور ديالي او هنا او وهنا 3 او وهنا الكورون اي 3 كورون اي 1 كورون اي 2 الكورون اي 1. دونك هنا يمكن نكالكيلي الكورون اي 1 بغيتش بالقانون العقل. لو كورون اللي ماشي هنايا شحال هو؟ لو كورون اللي غادي هنايا الكورون اللي كيمشي هنايا شحال هو؟ اللي عنده لوسونس هنايا شحال هي؟ دابا هذا عنده لوسونس هكا والسونس عنده هكا. دونك الا سميت انا هذا اي ياك سميتو اي هو اللي غادي يمشي كيساوي داك اي هي موان
موان بلس اي دو موان اي ان. دونك ايش كتساوي؟ هي رجعني هي اي دو موان اي ان. دونك لو كورون اللي ماشي هنا شحال هو اي دو موان اي ان. نحيدو هادي. دونك لي جيت نطبق قانون العقد هنايا في البوان ا وهنا عندي بوان بي. لا نجي نطبق قانون العقد هنايا شحال عندي؟ اللي عنده السونس ماشي البوان ا هو البوزيتيف، اللي عنده العكس السونس ما غاديش من البوان ا دونك هو موان. دونك هذا لي سونس د هذا غادي ا هي اي دو موان اي ان. لو سونس د هذا العكس موان اي ان. ولو سونس د هذا بليس اي 3 ايكال زيرو. دونك اي ان شحال كتساوي؟ اي ان ايكال هي اي دو موان اي ان بليس اي 3. غنحسبوها اي دو شحال هي عندي؟ هي دو او سور ار موان E sur R plus 3E sur R. عندهم نفس المقام. دونك شحال هادي؟ هادي مع هادي هي غتبقى هي 4 غتبقى هي E على R plus 3E sur R هي 4E sur R. دونك هادي لو كورون أنا كلكيت لو كورون إي إن. دونك لي كاركتريس ديال نورطون لقيتهم هي هادي مع هادي. ودابا كنمشي ندير الشيما ديالي. دونك كندير الشيما ديالي عادية. نمسحو هادي باش نكتبو فيها الشيما. دونك الشيما ديالي شقلنا على الشيما ديالي؟ عندي الشيما عبارة عن ريزيستانس و جينيراتور دو كورون ار ان و اي ان. هادي كتكون عندي. دونك دابا البرونش اللي ما خدمتوش انايا في الطيوري في الكالكول ديالي هو هاد البرونش هذا. صافي كنجي كنلصقو هنايا هو هذا نلصقو هنا هي ار. والكورون كي غادي معاه هو هذا اي غادي هاك. هذا هو الكورون اي. الكورون اي. دونك هذا الكورون اللي خارج هو اي ان. هنايا باش ما نغلطوش تعلمنا ملي كيكون عندي جينيراتور دو كورون شحال نرجعو؟ جينيراتور عندي جينيراتور دو كورون هو هذا. هو هذا جينيراتور هذا ايكيفالون جينيراتور طونسيون هو شحال كتساوي؟ هذه ار ان وهذه اي ان. دونك الا بغيت نرجعو جينيراتور دو كورون عندي ايش كتساوي؟ هي ار فوا اي. دونك الا درت ار فوا اي راني رجعت هو هي ان اي فوا ار ان افيك ريزيستانس ار ان اون سيري. ريزيستانس هادي. دونك الا بغيتي هذا ايكيفالون كيولي هو عبارة عن ريزيستانس جينيراتور ار ان اي. هادي هي اي ان فوا ار ان افيك ريزيستانس ار. لو كورون هو اللي داخل هنا اي. دونك هذا اللي غنحسبو فيه الكورون. نمسحو هادي باش نشوفو. دونك انا هدرت لكم على واحد لوا سميتو لوا بوي اللي كنكالكوليو بالكورون. هاد لوا بوي اش كيقولك؟ هو اش كتساوي؟ بليس ولا موان لا سوم دو او سور لا سوم دو ريزيستون. دونك لا سوم دو اش عندي؟ هادي هي او. هادي اي ديالي. دونك قلنا البليس اللي عنده او اللي كان عندها نفس السونس ديال اي كدير بليس. الا كان او عندها نفس عندها العكس ديال السونس ديال اي كدير موان. دونك هي اش كتساوي؟ لا سوم دو ريزيستون شحال؟ ار ان بليس ار. و او شناهي؟ هي هادي فهادي. و السونس ديالها غادي مع الكورون هي اي ان فوا ار ان. دونك اللي درنا التعويض هذا شحال هي؟ ار سور 3 بليس ار هي 4 او سور ار فوا 3 سور ار. نون ار سور 3. دونك شحال تساوي هادي؟ هادي تساوي هي ار بليس 3 ار سور ار. ار غتمشي مع ار شحال تولي؟ تولي 4 او سور 3 اللي هي 4 او سور 3 فوا ار سور ار بليس 3 ار. نتمنى الحساب يكون صحيح. 3 في هادي 3 في هادي هي هاديك وهادي هي ار سور 3 4 او سور ار مع ار. دونك هو هادي شحال عطيني؟ هي 4 او فوا ار سور 3 ار بلس 3 ار. هذا هو الكورون ديالي. هذا هو الكورون اي ان. هذا هو الكورون اي. هذا هو الكورون اي. الكورون اي اللي كيسيركل في الريزيستونس كورون ريزيستونس هو ار سور 3 ار بلس 3 ار. هو هذا. دابا نمشيو لتيوريم دو تيفنا. غنمشيو نابليكي دابا ابليكي لو تيوريم دو نورطون. غنمشيو نابليكو تيوريم دو تيفنا.
قال لك دابا في السؤال الثاني ابليكي لو تيوريم دو تيفنا بوغ كالكيلي لو كورون اي 3 اي 3 فين جا اي 3 هو لو كورون هذا دونك خصنا نكالكيليو هذا لو كورون هذا دونك البرونش بحال اللي ما بقاش هنا فيه ولا البرونش ولا هنايا هذا اللي نحيدو دونك هذا اللي نكالكيلي فيه لو كورون دابا كالكينا هذه حسبناها دونك البروبليم بقى لنا في اي 3 نحسبو اي 3 بتيوريم دو تيفنا دونك شحال عندي هنايا عندي الشيما ديالي قلنا في ار ان ار تيفنا اش كتساوي باش بلا ما نعاودو نحسبها ار تيفنا اش كتساوي هي ار ان و ار ان شحال عندي هي ار سور 3 هاهي هي هادي ولكن هنايا حنا بدلنا البرونش ديالنا دونك ار 3 راه عاد تبدل هنا ما تبقاش هي هادي علاش حيت ما احتفظناش بنفس البرونش خصنا حنا بدلنا البرونش ديالنا دونك الريزيستونس ديالي شنو بقات هادي وهادي هادو هما اللي باغي دونك هادي ما كايناش دونك لا بغيت نكالكيلي ار تيفنا قلنا الكونديسيون كندير جينيراتور طونسيون مالو كور سيركوي و جينيراتور دو كورون سيركوي اوفر دونك هنايا الجينيراتور شنو يولي غتولي ريزيستونس وهنا غتولي ريزيستونس غتبقى ار وهذا اش قلنا عليه اش كيولي هذا اش كيولي البرونش كامل باش كيولي عبارة عن فيل يولي عبارة عن سيركوي اوفر عفوا عبارة عن سيركوي اوفر اللي هو او تي اش وهذا دونك هذا كيولي عبارة قلنا اللي فيه البرونش كيولي عبارة عن سيركوي اوفر وهذا سيركوي اوفر دونك خصني نكالكيلي ار ان اللي جمعت هادي مع هادي هنا حدي راسك اللي جمعت هذا بجوج شيولي لي ار باغاني مع ار هي هادي كيولي لي البرونش ديالي هو هذا هنا ار وهنا او تي اش لو كورون اللي كيدخل لنا شحال كيساوي زيرو حيت هذا اوفر دونك هادي مع هادي شنو بقاو اونسيري حنا قلنا باش يكونوا اون باراليل خصو يكونوا بيناتهم ما كيدخلهمش نفس الكورون دابا هاد ار هادي و ار هذا كيدخلهم نفس الكورون علاش حيت هاد الكورون هذا اللي دخل في هاد الاتجاه هذايا شحال كيساوي زيرو حيت كاينه هنا عقده محلوله دونك ار تيفنا شحال كتساوي ار تيفنا ايكال هي 1 سور ار عفوا هذا بجوج نجمعوهم 1 سور ار بلس 1 سور ار ايكال شنو هي 1 سور ار ايكيفالون اش كتساوي هي ار فوا ار لا ار بلس ار ايكال ار ايكيفالون اش كتساوي هي ار فوا ار سور ار بلس ار الاولى دونك هذه ار ايكيفالون هي التوتال هذه ار ايكيفالون اون سيري افيك هذه دونك ار تيفنا اش كتساوي هي ار بلس ار فوا ار سور ار بلس ار ها ار تيفنا هذا ار تيفنا نكتبوها هنايا ار تيفنا ايكال ار بلس ار فوا ار سور ار بلس ار دابا نمشيو نكالكيلي او تي اش قلنا اش كندينا حنايا في لي زيتاب ديالنا دابا دينا هنا باش نكالكيلي او تي اش قلنا كنديرو سيركوي اوفر فاين في البرونش كنديرو سيركوي اوفر فاين في البرونش اللي قال لي كالكيلي فيه الكورون قال لي كالكيلي الكورون اي 3 دونك البرونش اي 3 هو اللي عندي البرونش ا بي هو اللي عندي سيركوي اوفر باش نكالكيليو هنايا او تي اش رجع الجينيراتور ديالي ها جينيراتور او هنا ار هنا 2 او هنا ما كاينش وهنايا هذا كنحيدو غنحسبوه فيه ولا غنحسبو فيه او تي اش دونك هذا هو الطونسيون او تي اش دونك هنايا كاينه واحد التيوريم قلناها وهضرنا عليها ملي كيكون عندي السيركوي كامل اون باراليل شوف معايا هذا مالو مع هذا مالو مع كاملين اون باراليل لو سونس د هذا هابط بعدا لو سونس د هذا طالع باش ما نخطوش فيه دونك هنا عندي عندي هنايا اش عندي هنايا هذا باغالي مع هذا وهذا هو الطونسيون اللي باغي نحسبو طونسيون من هنا باغي نحسبو دونك قلنا كنابليكو واحد تيوريم دو مينيمال والتيوريم دو مينيمال الكونديسيون ديالها هي يكون كلشي لي ديبول اللي في السيركوي كاملين اون باراليل دونك او تي اش كتساوي
او تي اش كتساوي قلنا لا سوم دي جينيراتور سور ار بلس لا موان سور لا سوم دي ريزيستونس. هذا هو جينيراتور هذا هو باش نكالكيلي الطونسيون دومينمون باش نمسحو شويه. دونك او تي اش كتساوي او تي اش لا سوم دي او سور ار. شوف لو سونس دو كي داير هابط ولو سونس دو او تي اش طالع دونك هي موان او سور ار. هذا لو سون ديالها طالع بليس دو او سور ار وهذا او ديالو شحال كتساوي او كتساوي زيرو دونك هي زيرو على ار. ولا على لا سوم دو ريزيستون 1 سور ار 1 سور ار بلس 1 سور ار كيساوي تي اش. علاش انا واحد من المقامات هي شحال هي ار فوا ار دونك هنايا نضربو هنا تولي دو ار بلس ار. هادي نضربوها في ار نضربو كلشي في هادي فهادي يعطيني هي جوج دونك هي دو ار فوا ار. وهادي شحال هي او سور ار هي او سور ار ار فوا ار سور دو ار بلس ار دونك شحال كتساوي شي ار مع او هي او هي ار فوا او سور دو ار بلس ار. هادي شناهي هادي او تي اش او تي اش دو تيفنا. دونك الكاركتيرستيك دو تيفنا كالكيليشن هي او تي اش و ار تي اش. دونك الشيما ديالي شقلنا حنا على الشيما ديالي